7 طرق ذكية لبدء مشروع ناجح دون ترك الوظيفة. غياب أفكار مشاريع صغيرة تصلح لأن تكون عملا جانبيا ولا تمنع من الحفاظ على الوظيفة الأساسية، هو التحدي الأكبر الذي يواجهه كل من يرغب في امتلاك مشروع جانبي يكون بمثابة دخل إضافي. يقترح روبرت كيوساكي 7 طرق يمكن أن تبدأ بها مشروعك دون ترك وظيفتك. 1. ركز على المنتج وليس الخدمات. إن أول فكرة تخطر على بال الموظف هي استغلال المهارات التي يستخدمها في عالم الأعمال، وتقديمها كخدمة استشارية لبناء عمل يركز على الاستشارة. مشكلة أعمال الاستشارة، خاصة لو كانت عمل جانبي، هي أنك لا تملك عمل خاص، بل تملك وظيفة. إن الخدمات هي مجال أعمال صعب لأنك يجب أن تبيع وقتك فيها. فإذا لم تعمل، لن تكسب أي نقود، وأنت عندما تحتفظ بوظيفتك الأساسية بدوام كامل، فإن تقديم خدمة استشارية جانبية معها سيؤدي لانهيارك في النهاية. بدلاً من بيع الخدمات، اكتشف طريقة لخلق منتج. لو كنت ستقدم خدمة استشارة، فاجمع دورة أو مقرر يمكنك بيعه، ولو كنت كاتباً، فاكتب كتباً يمكنك بيعها. يبيع العديد من الكتاب كتبهم على أمازون ككتب إلكترونية مقابل $1 للنسخة، ويحققون دخل حتى أثناء نومهم. إن التفكير في الخدمات التي يمكنك تقديمها، وإيجاد المنتج فيها لهو أمر في منتهى الذكاء والإبداع. لو فعلت هذا، ستحقق أرباح حتى لو لم تكن تعمل. حقا إنها فكرة متميزة ومفيدة. حول هوايتك إلى عمل تجاري. يستغرق بدء مشروع جديد الكثير من الوقت، لذا من الأفضل أن تقوم بشيء تستمتع به منذ البداية. فكر في الطريقة التي تقضي بها وقت فراغك. ما هو الشيء الذي تشعر بشغف حقيقي تجاهه؟ ربما كنت تشعر بالشغف تجاه الطبخ مثلاً. جد الآن طريقة لربح المال من الطبخ. إذا كنت تهوى الصيد، افتح محلاً لأدواته. إذا كنت قارئاً نهماً وتعشق الكتابة 1000 كتاباً، حول حبك للحلوى إلى حب لصناعة الحلوى، وظف فنك لخدمة عملك، فالأعمال العملاقة هي التي يتزاوج فيها كل من الفن والعلم والهواية. جد الأشياء التي تحبها واكتشف طريقة لربح المال منها. ولن تشعر أنك تؤدي عملا حتى حينها. 3. تعلم كيف تستثمر. كيف أبدأ مشروعي دون أن أحتاج إلى العمل؟ أحد الطرق الأخرى لبناء عمل جانب متميز هي إنشاء عمل استثمار. ويقصد بذلك الاستثمارات التي تتطلب رأس مال صغير إلى جانب مساهمة صغيرة بوقتك وجهدك. يمكنك استثمار مدخراتك في شراء الأصول المالية الموثوقة والتي تحقق مداخيل محترمة قد تزيد عن راتبك في الوظيفية الحالية، وهذه خطوة ذكية نحو الحرية المالية. يتطلب هذا استثمار جزء من وقتك في التعليم المالي، وكذلك وضع أولوية لإدخار المال بهدف استثماره، ولكن بمجرد أن تدخل في اللعبة، لن يكون هناك حدود لطموحك، ويمكنك ممارسة هذا العمل بسهولة في وقت فراغك. 4. ركز على إدارة العمل ولا تقم بكل شيء بمفردك. يسعى الكثير ممن يملكون عملا أو مشروعا جانبيا إلى القيام بكل العمل بأنفسهم، ولكن سيكون من الأفضل أن تجد شخص محترف في مجال عملك أو حتى موظف أو 2 يمكنهم العمل معك بحيث تقضي الجزء المهم من وقتك في إدارة العمل وتنميته بشكل أفضل. على سبيل المثال، أعرف كاتب يتلقى وظائف كتابة مستقلة دائما، ويقوم بتمريرهم إلى فريق من الكتاب الآخرين ثم يقوم بمراجعة المنتج النهائي، ويحقق هامش ربح. تمكن بهذه الطريقة من القيام بوظائف متعددة لم يكن بإمكانه أداءها بمفرده أبدا، وحقق ربح من كل منها، بينما كان يعمل كموظف عاد أثناء النهار. إن التركيز على تنمية عملك منذ البداية سيساعدك على تنمية وبناء مشروعك ليصبح أكثر من مجرد عمل جانبي.
5. اعمل على تكوين فريق عمل متميز. إن الكثير من أصحاب الأعمال والمشاريع الجانبية بخلاء، فهم يحاولون توفير المال في أشياء مثل المحاسبة والشؤون القانونية، ولكن نظرا لكونهم غير مدربين على هذه الأمور، ينتهي بهم الحال وقد تحملوا تكلفة أكبر على المدى الطويل، سواء تكلفة في الوقت أو تكلفة الفرص الضائعة، تكلفة البديل الذي نختاره مقاسة بتكلفة أفضل بديل لم نختره، أو الرسوم الضريبية. اجمع فريق متميز ليعمل معك. لو اقتضى الأمر عين محاسب عام معتمد جيد، ومحامي جيد. لو كنت تستثمر في العقارات، اعمل مع سمسار محترف وناجح وحسن السمعة. ركز على ما يمكنك القيام به بأفضل شكل، واترك الآخرين يقومون بالباقي. 6. اضبط جدولك الزمني بكفاءة. كيف أبدأ مشروعي وأنا أعمل بدوام كامل؟ هذا من الأعذار الشائعة لعدم بدء بعض الناس لعملهم الخاص. لا يوجد لدي وقت في نظرهم. هذا هراء، فلو راجع معظم الناس الطريقة التي يقضون وقتهم بها، سيرون أن لديهم الكثير من الوقت المتاح للعمل على عمل جانبي. المشكلة أن معظم الناس يتركون جدولهم يتحكم فيهم بدلا من أن يتحكموا هم فيه. لو أردت إدارة مشروع جانب ناجح وفي نفس الوقت تحتفظ بعملك الأساسي، يجب أن تصبح خبيرا في إدارة الإنتاجية والوقت. قلل وقت مشاهدة التلفزيون، توقف عن الخروج لتناول المشروبات، واستقر قليلا للتركيز على عملك. ستتفاجأ من مقدار العمل الذي يمكنك القيام به خلال ساعة أو 2 في المساء، أو خلال نصف يوم فقط في يوم أجازة. 7. استغل التكنولوجيا. النقطة الأخيرة هي أن هناك وسائل تكنولوجية عديدة يمكن أن تساعدك على تقليل وقت العديد من المهام التي كانت تستغرق ساعات طويلة سابقا، وإنهائها في ثوان أو دقائق قليلة فقط. قم بإجراء البحوث واستغلال برامج إدارة خدمة عملاء، وبرامج أتمتة التسويق، لإرسال رسائل بريدك الإلكتروني الإلزامية آلياً، واستخدم برامج إدارية مثل كيك بوكس، الذي يمكنك استخدامه عبر هاتفك الذكي، لتتبع النفقات والدخل أثناء تنقلك. استخدم خدمة مثل شوبوكسد لإجراء مسح لمستنداتك المهمة وإتاحة إمكانية البحث فيها. استخدام برنامج إدارة مشاريع لمساعدتك على إدارة فريق العمل الخاص بك. إن فرص استغلال التكنولوجيا لا نهائية.